والله يعلم وأنتم لا تعلمون وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا ولا تصلي على أصحاب الجحيم ولا ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم قل إن هدى الله أن وإن تبعت أهواءهم بعد اللي جاءك من العلم ما لك من الله ولي ولا نصير الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم والذين خسروا أنفسهم لا يعملون يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم أني فضلتكم على العالمين واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها عدل ولا تنفع شفاعة ولا ينصرون وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن قال إني جاعلك للناس إماما قال من ذريتي قال لا نعاند الظالمين وجعل البيت مثابة للناس ونتخذ من مقام إبراهيم مصلى وعدنا لإبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلى وعد ونحن له مسلمون فريضة متعون الموسيقى وعلى المبتدئة المتاع بالمعروف على المتقين وإن تركتمون من قبل تمسون قد فرضتم لنا فريضة ونسمع فرضتم من لا يفعل ويفعل الذي بيده عقدة النكاح وأدافر أقرب للتقوى ولا تنصروا الفضل إن الله ما تعمل بصير إن الله ما تعملون بصير وإن الله ما تعمل بصير وأقيموا الصلاة والزكاة وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدون إن الله ما تعمل بصير والذي يتوفاكم بالليل ويعلم ما جرتم بالنهار ثم يبعثكم في لقطات المسمى ثم إلى مرجعكم ثم ينبئكم ما كنتم تعملون وقالوا لن يدخل الجنة إلا ما كان هودا أو نصارى تتبعون قل بل ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين لعن موعظة وعدائية فلما تبين أن عدو الله تبرأ إن إبراهيم لعلم إن إبراهيم لأواه عليم وما كان الله ليضل قوما بعد إذا حتى يبين لهم ما تكون الله بكل شيء عليم إن الله له ملك السماوات يحيي ويميت ما لكم من دون العلم ولي ولا نصير لقد تاب الله على النبي والمهاجرين والأنصار والذين تبعهم بإحسان رضي الله عنهم وارضوا عنه وآتاهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا لقد تاب الله على النبي والمهاجرين والأنصار والذين تبعهم بإحسان رضي الله عنهم وارضوا عنه وآتاهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك جزاء المسلمين لقد تاب الله على النبي والمهاجرين والأنصار والذين تبعهم بإحسان رضي الله عنهم وارضوا عنه وآتاهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفضل العظيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين ما كان للمدينة من حول من الأعراب يتخلفوا عن رسول الله بل يرغبوا بأنفسهم من نفس ذلك بأنهم لا يشركون ضم ولا ينصب ولا مخمصة في سبيل الله ولا تكونوا موطئين ويؤذوا الكفار ولا ينالون من عدو إلا كتب لهم ليجزيهم الله أحسن ما كانوا يعملون فلما كشفنا عن ضر ما رجع لم يدلنا لا ظلم كذلك يبين الله الناس أمثالهم لعلهم يتقون وكما لكنا قبل من القرون منكم ولقد أهلكنا القرون من قبلكم لما ظلموا وجاءتهم رسل بالبينات وما كان الله يظلم ولكن كان أنفسهم يظلمون وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين لا يرجون لقاءنا ائتوا بقرآن غير هذا بدل قل ما كنا لنا نبدل من تقال نفسي نتبع إلى ما يوحى قل إنما أتبع إلا ما يوحى وليكتب بينكم كاتب فكاتب يكتب كما علم الله فليكتب واليوم الذي عليه الحق وليتق الله ربه ولا يبخس منه شيئا فإن كان الذي عليه الحق سفيا وضيفا أو لا يستطيع يميل الأول فليميل بالعدل واستشهدوا شهيدين من رجالكم فإن لم يكونا رجلين فرجل امرأتان مما ترضون من الشهداء أن تضل إحداهم فتذكر إحداهم الأخرى ولا يأبى الشهداء إذا ماتوا ولا تسمعوا تكتبوا سفيا كبير الله جليل ذلك مقصود عند الله فاكم الشهادة وألا تكتبوا إلا تكون تجارة حدث تديرون بينكم فليس عليكم جناح ألا تكتبوها واشهدوا إذا تبعتم ولا يضر كاتب ولا شهد وإن تفعلوا فإن فسوقكم بكم واتقوا الله ويعلمكم الله بكل شيء عليم لكم الكفار وليجدوا فيكم ولدهم علم أن الله مع المتقين وإذا ما أنزل سورة فمنهم من يقول لكم زادت هذه إيمانا فأما الذين آمنوا فزادتهم إيمانا وهم مستبشرون وأما الذين في قلوبهم مرض فزادتهم بلسان لا يرسم وماتهم كافرون ولا هم كافرون أفلا يرون أنهم يفتنون في كل عام مرض ومرتين ثم لا تبون ولم يسكرون وإذا ما أنزل السورة نظر بعضهم إلى بعض هل يراكم من هذه ثم صرف الله قلوبا منهم قوم لا يفقهون لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليم أنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم أرسلنا قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون وما جعلهم جسدا لا يأكلون طعاما وما كانوا خالدين ثم صدقناهم بعد فأنجيناهم من الشر ولكن المسيئين ولقد أنزلنا عليكم كتابا في ذكركم أفلا تعقلون وكم فصلنا من كان ظالمة وأنشأنا بعدكم الآخرين فلما أحسوا بأسنا إذا من أرجو لا أكلوا وارجعوا إلى ما أتلفتم في مساكنكم لعلكم تسألون قالوا يا ويلنا إنا كنا ظالمين فما زالت تلك دعواهم حتى جعلنا حصيدا خالدين وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما لاعبين الله أرسلنا قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون وما جعلهم جسدا لا يأكلون طعاما وما كانوا خالدين ثم صدقناهم بعد فأنجيناهم من الشر ولكن المسيئين
ولقد أنزلنا إليكم كتابا في ذكركم أفلا تعقلون وكم فصلنا من كانت ظالمة وأنشأنا بعدكم من آخرين فلما أحسوا بأسنا إذا منا أرجو لا كلوا وارجعوا إلى ما أتلفتم فيه مساكنكم لعلكم تصلون قالوا يا ويلنا إنا كنا ظالمين فما زالت تلك دعواهم حتى جعلنا حصيدا خالدين وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما